ايترو تنديرو فيه 100 غرام ديال الثومه. هذا اساس، وكل واحد بيبي شهرين او ناس كبار عندهم 80 90 عام كلهم ملي تياخذوا زيت زيتون فيها الثومه مرقده تقطيره شراب ودهن، سبحان العظيم الدقه ديال 30 عام ما تتبقاش. اذا فلا بد نحترموا هذا الزيت تكون بلا ملحه، نديروا فيها الثومه 100 غرام ترقد بين 3 ايام حتى لاسبوعين، وداك الثومه ما تخافوش منها، تقدروا تشدوها تطحنوها تزيدوها في الماكله. بغيتي تخلوها في الزيت لا باس، انا تنفضل انها تبقى حتى شهر شهر ونص، وتاخذوا الثومه طحنوها تزيدوها في الماكله، وداك الزيت تقيدوا فيها التاريخ فوقاش درتيو فيها الثومه وفوقاش خلطتيو الزيت مع الثومه، والثومه تستعملوها في 3 شهور الاولى حتى العام ما كاينش مشكل، فقط مزيان تكون عندكم موجوده. غير توصلوا للنص وجدوا ايترو اخر تاع الزيت فيه الثومه باش ديما هذا الاسلوب الوقائي يبقى حاضر. ثانيا تكون عندكم ديما البصله في الدار، وحاليا هذا العام البصله كثيره والبصله موجوده، فحاولوا ديما البصله تكون عندكم في الدار مزيان، خصوصا فترات البرد. تتعصروا بصله تديروا اله مزيان، تنقشروا بصله وتنحطوها في الآلة تعطينا غير الماء. هذه الآلة تتسمى لا سونتريفيجوز، بمعنى تطحن وتتفرق بين السائل اللي هو الماء العصير والشيء اللي قاصح تتعزلوه بوحده. اذا كاينين دو فاز، اون فاز سوليد اون فاز ليكيد. لا سونتريفيجوز تتفرق بيناتهم، فتعطينا السائل اللي هو العصير وتعطينا الشيء التخت. داك التخت ما تلوحوش، ممكن تشدوه تطحنوه وتربطوا على يديكم الا كان الالتهاب او لا كان شي تعفن او كانت حساسيه، بخصوص الناس اللي عندهم البارس او البسوريازيس او عندهم حساسيه. داك البصله مطحونه تنشدوها تنطحنوا على يدينا، او عندهم رجل بردانه او عيانه او فيها التهاب او فيها بروده تنشدوها تنربطوها على يدينا. داك البصله القصح ديالها اللي تيبقى بوحدو. اما العصير تنشدو معلقه 2 3 نخلطو مع كاس الماء مغلي ومعلقه العسل وتناخذوها 3 4 5 المرات في النهار. العلاج من جهه، او الى بغينا نستعملوها في حالة الاستعجالات. وعندنا في الحالات الاستعجالات وليدات بيبي مثلا شهرين 3 شهور، زيت الزيتون اللي فيها الثومه معلقه صغيره 2 خواو صدرهم من داك الخنق، وهذا الخنق هذا ما تيخليهمش ياكلوا، تيكونوا مخنوقين، ما تيخليهمش يرتاحوا ولا ينعسوا، تيبقاو ديما منزعجين. فحنا ملي تعطيهم هذا الاسلوب فاعطينا نتائج هائله. ثانيا انه الماء والبصل غالبا الا كانوا صغار بحال شهر عام عامين 3 سنين تنديروا شويه البصله عصير معلقه كبيره مع شويه الماء وعسيله وتيشربوه، ولما لا كل نص ساعه 3 مرات في النهار يشربوه، تبداو تيخويو اللي في صدرهم وتيرتاحوا. وكثير الناس الحمد لله ناسوا في امان الله وحفظه. في هذا الاسلوب في علاج البرد والحساسيه ديال البرد ونزلات البرد من اروع ما كاين حاليا. بان على انه هذا الماء والبصل والعسل، غير الماء والبصل بوحدو كثير الناس كانت عندهم شحمه في الكبده لاستياتوز، طبيا لا تعالج 3 شهور تتعالج، ولكن تناخذوا الماء والبصل ممكن مع العسل اللي ما عندوش السكري، ممكن نضيفوا طلع النخيل او شويه المعدنوس ونستعملوه توا 5 6 المرات في النهار الى 7 المرات. ممكن 3 شهور لاستياتوز ما تتبقاش، الكاماجيتي تتقاد، هذه من التحاليل ديال الكبد اللي تبدا، لي ترانزاميناز تيتقادوا دليل انه نقينا الكبده ليس فقط من الشحمه اللي وراها حتى الكبده تترجع للعمل ديالها الصحيح. وهكذا كثير من امراض الكبد يمكن نضبطوها. عندنا في اوروبا الناس اللي اتصلوا عن طريق الماء والبصل استطاعوا على انهم يبنيوا ظفر جداد، وطبيا مستحيل تبني ظفر جديد. بالطريقه هذه بنينا ظفر جديد بان القدرات على اعاده بناء خلايا الجسم من جديد، ثم بناء الكلى من جديد، بناء الكبد من جديد، بناء الدوره الدمويه قويه من جديد، مع تنقيه الكلى وتنقيه الدوره الدمويه وانزال الكوليسترول والتريغليسيريد الى سيدوريك. هذا من الفرص المهمه جدا. هذه الوصفه هائله. نضيف وصفه ثالثه حتى نضبطوا العمليه الثلاثيه ديال علاج البرد ونزلات البرد، هو الثومه مشويه قويله. عندنا الناس كانت عندهم الضيقه قهرتهم، كاين اللي عنده اكثر من 10 سنوات ديال الضيقه، عن طريق الثوم مشوي تنشويه في القشر ديالو فوق العافيه مزيان، تنديروا قطيه بالحديد والثومه تنديروا 2 3 تنشويهم بحال تنشوي الكبده ولا تنشوي الكفته، وملي تيصفروا مزيان خلوهم يبردوا، تنحيدوا القشره ديال من الثومه تنقسموا على 2 تنديروا قويله مع زويته وعسيله
3 مرات في النهار مع 9 الصباح مع العصر ومع 9 الليل، وتستعمل لمده 3 إلى 5 أسابيع. كاين 3 شهور كاين الناس اللي الدقه مشات، بدليل اسلوب ضد الالتهاب، وعاون كثير من الامعاء كان فيها الدم او كان فيها الدود او كان فيها انتفاخات وعياءات ما بقاتش. كثير العيالات اللي داروا هذا الثوم مشوي قويلب عالج لهم الدوره الشهريه اللي كانت مضطربه، او تجي الدوره الشهريه بالالم، او العيالات اللي عندهم بلغوا 50 60 سنه مازال تجيهم لي بوفيت شالوغ، ما بقاش لي بوفيت شالوغ بداك الحده، فخفاف عليهم الامر. بدليل الثومه مشويه قويلب عطت نتائج هائله جدا في ضد الالتهاب والعياءات الجسم، وتخفف حتى الالم الجسم. اذا فتمكن نعالجوا به الحساسيه. وكثير دابا ديال الناس اللي تبعوا معنا كان عندهم الحلقم عند وليداتهم، بحال واحد دكتوره في الصيدله عيات من لي زونتيبيوتيك لولدها، فملي استعملت قويلب ديال الثومه الربيع 2-3 مرات في النهار كان عنده الحلاقم. الحمد لله من بعد 3 أسابيع الحلاقم مشاو وتعجبات. الغريب هو انه اختصاصيه في الصيدله عندها دكتوره، وقرات على الاعشاب وقرات على البصل، ومازال تيستغربوا حيت ما مولفينش تعيشوا الحياه الطبيعيه ويعيشوا هذه المواد الطبيعيه. دي فرصه لاثاره الانتباه حتى اننا نعيشوا الطبيعي ونرجعوا للطبيعي. كنا تنجحوا خصنا نبقاو ننجحوا. فمن اكتشفنا الكيماوي لقينا على ان مردوديته ضعيفه، ولكن هذا ما تعنيش على انه ما نزيدوش نبحثوا ونقلبوا ونسولوا حتى نزيدوا وعي وفهم وضبط. اذا هذا اسلوب بزيت الزيتون فيها الثومه تنقدوها. لما الثوم عنده الطونسيون تتنزل يستعمل زيت الزيتون بوحدها ماشي مشكل. ثم عندنا البصل والعسل او البصل والماء بالنسبه اللي عنده السكري، او البصل والعسل اللي ما عندهمش السكري. ثم قويلب ديال الثوم، وهكذا نقدروا ضبطنا عمليه اساسيه. بالنسبه للبيبي باش ما تفوتناش هذه الفرصه، كثير دابا الاطفال ملي تيكون عندهم هذا النوع من الحساسيه، اما اقل من 6 شهور واما اكثر من 5 سنين، تنغليو شويه د الماء كفايه، تنعمروا البينواغ ديال الوليد، وتنعصروا بصله تنحكوها في الحكاكه مزيان، نخلطوها مع الماء بصله حتى الجوج، وتنعوموا لهذا الوليد هذا مع الصباح مع 9 وفي العشيه مع العصر 5 د العشيه، ثم عند النوم. وتنديروا له بزويته الزيتون، نقراو ايه الكرسي سوره الرحمن، وتنلبسوه مزيان. بعد ما تنديروا له ما تنغسلوا تنديروا له حمامه البصل، وتنديروا له قويلب ديال الثومه ملي تيجي ينعس. وهكذا قويلب ديال الثومه ربيع 2-3 مرات في النهار، اميها وبصيله حمام، ثم زويته الزيتون غير هنا في آية الكرسي نسدرو ونلبسوه مزيان باش ينعس. هذا اسلوب تنقضيو على الاستعجالات في الحساسيه ديال الجلد، في الحساسيه ديال النيف، الحساسيه ديال الصدر وفي السعال. هانتوما لاحظتيو باش اشتغلنا بزويته عسيله ثومه بصل وماء. اذا الا كان العلم حاضر هذو كلهم سي دي ديزانفيكتون، هذو كلهم ضد الالتهابات، هذو كلهم تحيدوا الحساسيه وتحيدوا العياءات الجسم، هذو كلهم ضد التعفنات وضد كل مشاكل اللي تمكن لها على انها تسبب الالتهابات وعياءات. اذا فما يمكنش نعيشوا حياه